الخدمة يعني عين فريسك خلا لي بيرسوناج. دونك جمع دوك يولن عندي لاكروشاج كاع عاشي توين ومجهد فلاني بيان سور يسمح لها هذا مجهد ما كشتا كيسويني كنا تسمكتيض امزروي بيان سور خاطر صاروا ما جوستومون يمجو هذوك ندير لنا خاطر يمكن ما نهضر مزروي نا لا ريفولوسيون 54 62 نهضر سورتو في لي ليدرين يعني وكيتوسنن بن رمضان كريم بالقاسم عميروس الحواس اكسترا المهدي اثني فوربي وكلي معناه يمجو هذني الشهداء قلنا كذي ثدار وكاكون سلاريسن تسكين الارمينو كيفان حر في فرنسا بيان سور تسكين مي اون طونك اونتيتي اون طونك جروب اسمه يمكن اسمهم كل ثمط يثمرتنا بيان سور ساعة دي جون مي قد فافي الهضره هذاكي اسمها سنتين كذا نورسن يمكنني فغير جوستومون هذا الهضره فلاسن ثمط لنا الجهه كل ما كدا مزرعنا لو ماكي عندي خام الكرا وكلي سي مزرعنا الجهه تكسير ياكورن اكفاثو وتترا دونك حكي ليتينيرار قسمك ماسا حند بوافير يكريم دو كواليس لي زاتونتاني لو 1 نوفمبر 54 دونك شكانتنيد افوفاري خدم دي زاتونتا ومن بعد والد ثمورث مزرعنا ومن بعد يصور تروفي اسمع هضرات في ثمورلي وكراولي 54 مي سامبل ماشي كان دو كولتيفي يعني وينو اللي راه الفسيان اسمع يعني في يمجو هذني كتفغن ما زمر ديني هكا يعني يزرب الحاجه يزرب باللي لارمي فرنسا اسمها لي عسكر فرنسا وسند مورت الناس طامرنا لي مسفاطريين الى قذفاني الى قذفاني يمجو هذ سي تو سون اوكين اوتر يعني السيناريو السياسي انا هالسيرفيس جوستومون السيناريو دونك يعاشن ثم عشت دخلوا مثلا الحيف اكسترا الخوف فوالا. نعم وطاس يعني كندني طاس ويذاك يعني في ذيك عدا البطل ذايني السبا يتجاثن في الدن عرفتوش نقول نبدا تسكسنا سناكال مازال ديال صور ندير البطل كذا الوقت ذايني ثني جان ولين لنا ثم بوث مثلا سنة كان مجال شنقوار الكورنسي انواع كانت نكاثورة الدنيا ما يولي ثمورثيس كسناس توكاكال ثمورث القبائل جيرامون تفلح تقدر باش تحكي تفلح في ذولا يتعيشين دونك ما كسنا كالني برضو ويش هذا هذا البطل داير فايقين في يرجز نوك يديروا القبيله احنا فرنسا خلا لازم يجري ساعه باسكو مسك كالني مسك سيخم ذا فلاح والجمهوريه يعيش داير هذه فاضل مجاهد يا هذه يرول هكا ادنوغال كانت توري ذاك اكيد الناس ثلاثه حريشن حريشه من زو يعني مثل ما صدى ضحكوا ذاك مزمد دين تزوار ثني استخدموا حريشه من زو يعني ذا تضرد يعني التليفون تضرد الانترنت تضرد جوجل تضرد كوياكي هياكي وكنا النغال ذوك مزروي لا تيكتي وين كيو كارد وصفض الحاله الوقت الكويدي توريض اذليسك الوقت كويدي سيتيور اسمها وقف الجوني اتوديو دونك يتعشي الوقتيس دونك يتعشي الوقتيس مي تروحوا با يتعشي تروح جده يقرا يتزوجوا دونك ما دير تروحوا كوم تو ام لي جون نوكلي يروحوا سوبر كافي وسيبر كافي وسني لا يكمل الانترنت هذا لي زاني يكمل الانترنت دونك لي جون تحوسوا هذه سن لعيبه دي فرنسا اكسترا تحوسوا امكير ولي سياقي اكسترا دونك اللي عاقلين كل جون دراميك يتولي امكياس الهيمانيس هذه راح فرنسا هذه راح لوروب اكسترا دونك وكي كوم يفارا يروح لوروب
مي يسدوموندي اي غار اللي جنا قلنا فانك هذا النسياكي دونك يسقساك تستثني برومي شابيتر جوستومون تستثني يحكون مثل تحكود سورتو الحيف تعيشينك يعني تمود شهادة الناس أين تبدا بيان سور أين تعاش دار الحكاية دا مشي تزوج مشي يخدم ثمرة اسمو قبل الجيراني 54 نعم مشي أين تعاشوك الحيف تعيشين لاز العراق اتسيتيرا فينا شفا في المود في القبايل وقبل تيغراولا ودي تيغراولا تيغراولا بيان سور خاطر مثل عاشك وين موتنا كني جدي بخشيشي دونك تحكود على مشي جهه اتسيتيرا وقيس البروميي شابيتر دونك تحكود مارتني ثم عشت القبايل وقبل الكير مي الا نروح كيدنا وحريش وسي ذاك هات نكشم داخل نون جالس تيما الناس حريش وسي اسمها جيتومي تقصاك ستيس سنيز بليك جديس يموت الله يرحمه ربي مي ساعه من داكوليس يدار اسمها زكريف وتبي ثرا ذاك تحكود ليتوديون الناس بلي جدي كي ساعه من داكوليس محمد بوافير عافير كيس سي ان فيلاج يدل لا ولايه دليس دونك شنو قايله لا ولا ندل لا ولا بومردس هكا عمدني لا ولا بومردس دونك اقشيش يحوس في مراكي يروح يحوس في الدرس وبعد تحوس وفاتيد غامغار 80 هات ذاك ثورات تبدو ما زمادني تمشاهو تسني كلان كونكال مالا ملالن سيناكي ماذي ملالون الماذ ذو مجاهده مقارنه فوالا دونك ملال الناس كي فلاني داير ابري حكى ديال يوث اسمها اون سيتياسيون كني تري توشونت اسمها تسرو ما تحسوش ولاكي يويثيد هطر امارني اسمه جدي بخششني عندك اسم مليح اسمها شنوك امير سميثنا داير مازال يقاس الاخلاقي ناس ندما اطري اسميث انا كاين لا ديالنا صافي اللي راح بيرميسيون يحكي دوك يمكن تسكن بيرميسيون ابري جدي بخشيش هذا كي ليش يحكوا في جدس دونك ابري ناس مطاول اتسيتيرا دونك ابري شاك فوا ميسال الوقت يتوالى غوص يحكوا دي بريب كي يسمع يحكوا اين ايش يضران نوك ايش يضران قوسميك مصان تقريبا وليني 54 امي اون 58 من غان جديد بخشيشني دونك يحكي دمشيت نغان اتسيتيرا نعم ذاكي كان من والد غير كثير ايوا كني مذان هذه فرق نادي خمم غير هذا كما زمدني هيرو مزروي تسيرا نونكال اين قال لي حكوا ياس ذاك كحند بوعفير كيدنا اي ميس نميس ما زمرني نوم داكوليس ميس نوم داكوليس اسمس امين الطريني دي حكى غير كل لينا بصح يخدميت ذن تسقلان دي سيلا جدس ناضي كيك تسمغرض في ثمثلت ما زمرتني مي يعني ذوك مزروي دي تيجي ولا 54 52 54 62 كنيث ولا شو نموت يضريره ويلو لاش مجاهدو دنا على الدايره سي الوقت الحارس ولا مجاهدو نرفي ذرا السلاح الناس ميال شنقو يعني تمشى فين تموشوها غيني قدراني يمجوها ذر كلاني سي 54 62 اين قدراني ويزمر يضري سي وايض بيان سور يزمر يضري سي وايض خاطر ثلاث قماذا دونك القفل نوك العسكر فرنسا سورتو 59 مخم لوبيراسيون جيميل حكوا ندمجوا هذاك قيمه اسمها لاز يعني شفا مجاهدين يند قيمه 3 ايام ترقوا شي طبارو اسمها انا يعني يبغى لاز مي يتسرقوا روم دونك وهذا براي مشي انا البظن خاطر موسيقى في لوبيراسيون جيميل فريمون سمح الحرس يبغى على الطرف خاطر دوكول اسمها كنتو ضربتوا له يعني حكايه دولا في الوازون بلو يعني ولا بون ذاك حكيت الدكاكي مي ابري
شابتر تروزيام شابتر وثلاثة وثلاثة يتحكى مقارنة مثل الوازو بلو ذاك احمد بوعفي ما يحكوا قال ترى يفهم يني اشو قدران ذي الوقت اني نغام من بعد ثغره ولا بعد ما يعني يفهم ذا شو لان يضطروا ذي الوقت اني يعني قالت لا يعني ميغلا الوازون بلو نو ذاك كان يعني الوازون بلو يرسنا تشيوين لي زانفيلتراسيون يخدموا شنو رومينا العسكر رومي ذي تلمست يري مجوهر وكنا ما زمرت لنا ذي النغ ثغره ولا النغ ادي سكشم الشك يجري بجوهاد الفسيانات نسنا الكلاني يعني مضبرا تيجرا ولا دي الوقت ني لا نسعى ما زمرت يعني السوير مقارن على النيفو مقارن فهمن العفنيه الكلاني وثغره ولا تكمل يعني فاش نقول يفضل مزوره درنا ديجا اسمع من الهضره في مجوهاد ني الجهه ورنا بيان سور في مجوهاد ونغرارها وطرينا دونك وسعيده سيت كونسيونس بوليتيك نعم زين كان باللي رومين الاستعمار خدم الفاطل الى اثنسفون عطوا بضنا الطرف والزمان هذا عشنا كني دونك سبنتير واحد نسل بكنا اموا ما اروان سنه هذا عشنا اسمه لانديبوندونس دونك ذكي كان طرا كشوف هاي الدنيا حمد بوعفير يعني كنت الصماد مازال اذا مجاه حقاني واكي مازال مضاس داك يعني مازال ثريض الشطح اي نخدم الوثماثليس مضاس هات ذاك اذا مجرد كان يقلان غير ثيران ومزروي اك ذونقال ترى نتسا يعني ذا ما يستف مضى ذاك الفهم ما يستفكر داخل الونقال يفهم ذا شو تصلب الواتي الوقت نيس نغمي تعدت غير ولا مي عدت 62 ام ذا نيوالي قرا مزروي شو دينا واشو دينا ويفهم ذا شو قدران ذا تحكوني هني باللي تسند رابليت تسند هنا يظن هذا دفع ميروش ترى ميزانا اكزاكتومون شي يضرع له سن ميزانا كوم الوازو بلو يزرع كاين فكرتين وحدين هكاكي مي واش غادي يسمع اسفهم كي يسفهم سي وخي كان عمي هدا 50 سنه كي لانديبوندونس ولكن كوماسون تفهم شويه شي طرون ناقص انه واش انا لا كونسيونس بوليتيك تفهم كلش وزينا بيان سور مي ثورة كي يضحكون يضحكوا كاين ناخذ مكان لا بلويت الوازو بلو مي وسنو زينا بيان سور زينا وفهمنا كسمع اين يطارونك جلوبالمون يطارونك الكرا سميت الكرا الجزائر كروميين نعم هكا ديني كان يعني اونقال جاكوز لا فرنسا ديني يعني ذون قاليت فضيض سيوث انتفرات كان مازما يثوراض كيوث انتذوكلا نعسكري نقضي من نوش نقوارو مي سينا يغال ذون قال ان اذا تفهمض اكن شنقارو من العسكر وشنقارو من ذي الوقت انتيرا ولا يساعد الفاطل في الجزائريين في مسدوراريين غا ذي الفاطل كا طاس يخدم ذاك السبق ذاكني خاصة كاينين اللي غومرنيين الا قد خدم غاكني اللي غدا عسكري اللي غدا يناد كش ذاك الناس خاص اللي غدا عسكري بصح تساعد لا ريسبونسابيلتي على المسؤوليه كيما نكشيني ذي الفاطل ني يقدران نا يخدموا شنقو يا 54 62 اي تسمى الفاس داير الناس ماشي كشيني كان يلقى اساسيمي لا ريسبونسابيلتي ميم فرنسا كنتورا إذا قد تسمي تركوني لكريم أين تخدم كذاكي مش كان هطر قار مازال يضل ارشيفني يقول لك الا قد يفا اكايون كيتش تصوير بافاك فلاش يعفور بك متشاهد وتسينطرا يزمر هذه اللي ديال الارشيف نسنيثني سي بوسيبل تسيلي لا فوتون بافاك مقاره تسينو لا فوتون بافاك يقموت الشاهد فلاش يعفور بي كي دي جان كي دنا 3 شهور تعبط كماك اين الزمره تخدم ثورة مقارد مود الارشيفني نلفاطل ني قدرنا كي مقار تركوني الفاطر كي يخدم خاص الزمرات ما هذا كان فافا ما شاش فافا يعني كذا مذيا كان ايه فوالا سادير زود ازمات تقلف يموت ماشي حاجه بنيه ذيك مي او أتستعرف ضرب هو ضرب بارتنر سماح ضرب سماح
يشاب الجزائر اي بي سي تو. مي يدي دي زوال بعض يديني يمكن سيارة لا ريسبونسابيلتي خاطر جيتي ابلي جون لا مشطوح شحال العسكر اتسيتيرا كومام ماشي ناقف العقل واقي ناس كشيني تسكير ان انسومبل لارمي فرونسيز ينغان 1,500,000 شهداء. دونك إلا تستعرف وزمنا الدنيا تسكار. فوالا ابارتير دو لا ابري كما سا دونك هكا يعني نكون اديني كان يعني ذون قال لي ديفان زريهين الامل مصمد جاكوز لا فرنسا كا لا فرنسا فرنسي قلنا ذاش نقودي الوقت 54 62 لا بعدا ذي ثقراولا ذو البطل لان ودني نكتشيني تبرت كان ثورة ذي ثزوري وتنتذوك لاني عسكريني قديما يخدمن كاد البطل ذي ثمورتنا سيسينا يغال ذون قال اني ذا تسفهمض ثوري اطاس تديانين يقدران داخل نكوني نناد كان ما زمردني سوبرفيسيالمون الشطح سكونكا لكي ثوريض انج وذ اثيران جاكوز لا فرنسا اللي فانا زريهين الامل اني ذا يهضر مس محمد عزيز اطاس غفيت ديالي نقدرين الوقت نتيكراو ودني كان مس محمد عزيز فافاس فلاس يعفر به الشهيد يتسوانغا الا 3 شهور كان يتعبط قماس مع الناس وين ورد السين فافاس وفي صغيرة ولا تصوير نسا كابي وكثي ولي ولا شيت ذايني في جان ينوذا يورا يسكفلد اطاس كيدنا ديالين يقدران اشوث يعني تكران تيرا كان ذون قال الا مزروي ليسنت معناه الا ذي الشطح وخقل ذوامك يتسوالي وميرونا محمد عزيز كينا ثن ميرثنك غاتكرا ودني كان ذا لي سي ديفانا زريهين الامل اون 2018 انا كينا ثن ميرثنك يعطيك الصحة ان شاء الله ذولي ديثدون لا بعد ذاك يعني الساعه الصفار مقرن راديفون ان شاء الله garde notre il est aux éditions mais ça va diffère bien sûr ان شاء الله diffère ان شاء الله اسمى دفاق لا ذاك وكن اس نخدم كيوث تزويد غاف دما كينا ثنميرثني كي نظن مس محمد عزيز وتسميتها كان شدام يارو ثليط كذا سلماذ انتو ثلاث كذا دي غارفاز كان انا غارفاز المس نيفا تيكزير كينا ثنميرثي ثيك نظن الحباب لحقد غار ثقرا او نمود تسعاد الدور تدي دون ميرا ضربين تكون ديال هنا الخير ارثي مليث ان شاء الله. Merci.